أنا الضابط العراف وأنا الملك في هذا المجال. المهم يقول عوض بعد ما أرسلت الخطاب واستمريت ما يقارب 40 دقيقة إلا جوالي مباشرة يرن، وكان الرقم غريب ومميز. يقول عوض طط ورد عليه، قلت مرحبا. قال لي السلام عليكم. يقول عوض أول ما قال السلام عليكم عرفت أن العقيد اللي كلمني في أول مرة وكان حرفيا قاعد يضرب فيني بالكلام. يقول عوض قلت له عليكم السلام حياك الله يا طويل العمر. قال لي التقرير اللي أرسله والخطاب متأكد منه؟ قلت له إيه متأكد منه. قال من المشرف على عملية القبض؟ قلت فيصل. قال فيصل مين؟ قلت فيصل بن فلان الفلاني. وصدق يا جماعة الخير قفل مني واتصل على فيصل، السلام عليكم. اللي فيصل فك سبيكر، عليكم السلام ورحمة الله حياك الله طويل العمر. قال حياك الله فيصل. قال فيصل أنت المسؤول؟ قال لي أنا المسؤول وحرفيا. قال ولكن ترى المخطط حرفيا والآمر الناهي هو عوض والمسؤول عن عمليات القبض هذه كلها. يقول عوض الله ناظر فيصل عرفت فيصل في ذاك اليوم رجال. قال لي شلون؟ عوض اللي ذاك اليوم طلب مننا تحاليل الدم وكلم أبو حمد. قال له إيه نعم. قال أنتم تدرون سويتوه، أنتم زلزلتوا المكان. الكل يتساءل شلون في وقت وجيز اطرحوا ما يقارب 7 و7 من الناس المطلوبين. إلا قال له فيصل قال بعد الله ثم خوينا عوض ولا والله العظيم إن حنا ما نقواهم. قال لا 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 أنا لازم أتقابل مع هذا اللي اسمه عوض قريب وأعرف وش عنده. أبد الله يعطيك العافية. ويقفل يا جماعة الخير لحظات ويدق علي، السلام عليكم عوض. قلت عليكم السلام، ما يدري جالسين جنب بعض طبعا. قلت عليكم السلام. قال أول شيء بارك الله فيك وشكرا لك إنك اجتهدت في هذا الموضوع وما قصرت، والصدق استغربنا 7 عمليات قبض صارت في وقت وجيز. أسأل الله العظيم الرب يقويك يا الشيخ، سلام عليكم. ويقفل يا جماعة الخير. يقول عوض وناظر فيصل لحظات إلا قال لي فيصل قايل لك بيقتنع. قال الحين والله العظيم لو تطلب منه إيش قسم بالله العظيم إني وافق. قلت الحمد لله إن الموضوع مر على الشكل المطلوب والحمد لله إنها تيسرت أمورنا. يقول عوض المهم مر ذاك اليوم الثاني اللي جو ضباط عندنا يسلمون ويهنئوننا. يقول لحظات بين التهنئة هذه وبعد ساعتين من خروج الضباط هذوليك اللي جاء أحد الأفراد